Alors bonjour tout le monde. Sabah al khair alaykoum. J'espère que vous allez bien, que vous êtes en bonne santé, vous ainsi que vos familles. Alors aujourd'hui, on va travailler dans la continuité, dans la perspective de la production écrite, دائما خدامين على la production écrite. Alors aujourd'hui, on va essayer, je vais vous montrer comment rédiger un réquisitoire. Donc بقاو معنا الله يرضي عليكم. مرحبا بوليدات المغرب، صباحكم مبروك. Dans quelques minutes, on commence. Très bien, donc rebonjour tout le monde. Alors, j'espère que vous allez bien, que vous êtes en bonne santé. Marhaba bikoum. Je vous remercie d'avoir choisi les instituts Excel. Je vous remercie également d'avoir choisi le cours de Monsieur Anwar. بقاو معنا حنا معاكم إن شاء الله حتى ليلة الامتحان. Alors toujours, j'ai essayé de focaliser le travail sur la production écrite. Je sais très bien que la majorité des élèves عندهم مشاكل في la production écrite. Donc اليوم جايب لكم الجديد. En fait, bon, j'imagine que كاين تلاميذ اللي تبارك الله عليهم غادي يكونوا خدموا مع الاساتذه ديالهم لو ريكيزيتوار. الوغ انا فقط اليوم بغيت ندير معكم المراجعه على لو ريكيزيتوار فقط باش تعرفوا ما ربما يعني يطلبوا منكم ديروا ان ريكيزيتوار ولا ان بليدوي. دونك او فيت هما تقريبا يعني لا ميم ديمارش بالنسبه لهم، نفس الطريقه الا بغينا نخدموهم الى حد ما. داكوغ. ولكن يعني قبل ما نبدا لا ديرنيير فوا جو ميكسكوز، ربما راه الناس المسؤولين
والاخصائيين التقنيين على هذا لوكور هذا كانوا قدموا الاعتذار ديالهم على اساس انه كان مشكل في التيار الكهربائي، كان انقطاع ديال التيار الكهربائي على يعني ماشي غير المدرسه ولكن على الحي باكمله. دونك كنقدر نعتذروا مره اخرى على انقطاع ديال اللايف لا ديرنيير فوا. وكنا وقفنا في لا كونكلوزيون، وانا شفت بعض التلاميذ كيطلبوا مني تيقولوا لي كمل لنا استاذ لو بلان كونسيسيف. الوغ كنا هضرنا على لو بلان كونسيسيف وكنا هضرنا على لانتروداكسيون ديالو، قلنا راه لانتروداكسيون ديالو مزيانه عاديه تقريبا بحال الاخرين، ولكن مشينا لو ديفلوبمون. دونك عندنا لو بلان كونسيسيف. اتوندي s'il vous plaît un petit moment. Voilà. Crayon donc. Voilà. Donc le plan concessif. Donc le plan concessif donc l'introduction, alors bien sûr l'introduction بلي éléments ديالها كيف ما اعتدنا، يعني كنديروا قال لنا نقدروا نستعنوا غير بالبلان سامبل اي دياليكتيك. وي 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 بيان سور طبيعه الحال. انا فقط هادو يعني كاين يعني ما تعرف وقتاش تجيبي، يمكن يطلبوا منكم يعني تكتبوا ريكيزيتوار ولا بليدويي. يعني المفروض انكم خاصكم تديو معكم هاد لي دو بلون في دماغكم، هذا هو اللي كاين. وحتى البلون كونسيسيف ما فيها باس انكم تعرفوه، ولكن انا فقط كنطلب منكم من بدايه ديال هاد اللايفات معكم، وانا كنطلب منكم انكم تضبطوا لي مزيان لو بلون سامبل ولو بلون دياليكتيك، راه كافيين باش انكم تقضيو الغرض. الوغ كيفاش لو ريكيزيتوار؟ بيان سور كوثر بقاي معنا الله يرضي عليك، حنا غادي نهضروا على لو ريكيزيتوار. هذا هو الموضوع ديال الحلقه اليوم. الا بقيتوا معنا الله يرضي عليكم، الا صبرتوا شويه غادي تفهموا شنو هو لو ريكيزيتوار. انا وجدت لكم ان دوكيومون، هذا سي ان دوكيومون اللي اشتغلت به مع يعني الاكاديميه ديال الجهويه ديال مراكش، وخدمنا بهذا لو دوكيومون وصورنا به دروس في الكونفينمون ديال شهر 4، بمعنى انه كانت دروس مصوره على اساس انها تكون موجهه للتلاميذ يعني في لي بلاتفورم، البلاتفورم اللي هي تيلميتيس اللي هي دايرها الوزاره، او لا في اليوتيوب ديال الاكاديميه. وكان الحمد لله درس ناجح، وانا غادي نخدموا معكم، ولكن ما غنخدموش كامل يعني انتيغرالمون. غادي نحاول ما امكن نعطيكم شنو هو لو ريكيزيتوار. لو جور دو ليكزامان ريجيونال طلبوا منك لو ريكيزيتوار اشنو غادي دير بالضبط. دونك فقط نكمل الفكره ديال لو بلان كونسيسيف باسكو ما بقاش عندنا بزاف في لو بلان كونسيسيف. قلنا لانتروداكسيون هي لانتروداكسيون، دائما الله يرضي عليكم بريزونتي لو سوجي، présenter le sujet. Ensuite, عندنا reformuler la thèse. Reformuler la thèse. Aussi, عندنا annoncer le plan sous forme de question. Annoncer le plan sous forme de question. Voilà. Alors بالنسبه للديفلوبمون، دونك هنا فين تيبان لو بلان كونسيسيف في الديفلوبمون بالضبط. الوغ في الديفلوبمون راه قلت لكم لا ديرنيير فوا اش كنديروا في لو بلان كونسيسيف، كنديروا واحد لو بروميي باراغراف. هذاك لو بروميي باراغراف اش كنديروا به اون بيان سور اكسبت اون كونسيد. كيفاش اون كونسيد؟ اون اكسبت. كيس كون اكسبت؟ اون اكسبت اون بارتي دو لا تيز دو لا رياليتي. كنقبلوا واحد شويه من هذيك لا تيز اللي هي كاينه، بمعنى تنقول سيرت d'accord, ou là il est vrai que, d'accord. Alors certes, ou là il est vrai que, d'accord. alors يعني انه صحيح ان انترنت مثلا فيها مجموعه من السلبيات، d'accord. اذا كتقبل، وبيان سور ملي كدير هذيك سيرت كدير لها واحد لاغيومون ديالها، بمعنى كدير واحد لاغيومون واحد فقط. دونك هذه هي الفقره الاولى. دونك هذا سي لو بروميي باراغراف، الفقره الاولى فيها واحد 3 ولا 4 سطور، بمعنى كتقبل شي حاجه، كتقول سيرت إلي فغي كو، صحيح ان شبكه الانترنت او لا شبكات التواصل الاجتماعي ولا كي تسميهم مواقع لي ريزو سوسيو اون توكا فيهم مجموعه من السلبيات. دونك انت خبيتي تقول بانه راه فيهم الايجابيات. دونك فاش كدير لو بلان كونسيسيف يعني كتقول بانه انا اقبل، انا اتفق معك، يعني الراي المخالف كتقول لي انا كنقبل بانه راه فعلا كاينين السلبيات، ولكن دونك هذيك ولكن
هي اللي كدير في الدوزيام باراغراف. داكوغ، هي اللي كنقولوا فيها سوبوندون. سوبوندون سوبوندون. الوغ هذيك سوبوندون هو الرأي ديالك انت. داكوغ، سوبوندون بمعنى سوبوندون كتقول ولكن هناك مجموعه من الايجابيات. اشنا هو الفرق ما بين لو بلون دياليكتيك ولو بلون كونسيسيف؟ الفرق هو هذا تنقول لك دابا انا، الا تبعتي معايا فاش نقول لك لو بلون دياليكتيك كتكون فيه دو باراغراف، لا تيز اي لونتيتيز. بمعنى انت كتقول هناك من يقول كذا كذا كذا، هناك من يعتقد ان الانترنت فيها مجموعه من السلبيات. دابور اونسويت دو زارغومون، هذوك اللي تيقولوا ان الانترنت فيها مجموعه من السلبيات. هذا الباراغراف الاول. دابا تنهضر انا في لو بلون دياليكتيك باش تتبعوا معايا مزيان. كملتي لو برومي باراغراف قلتي فيه مثلا وجهه النظر الاولى لا تيز، هناك من يعتقد ان هناك مجموعه من الايجابيات السلبيات في الانترنت، وها علاش دابور وها علاش اونسويت. كملتي لو برومي باراغراف كدوز لو دوزيام باراغراف. لو دوزيام باراغراف اش كدير فيه؟ لونتيتيز، والاخرون يرون ان الانترنت فيها الايجابيات، ها علاش وها علاش، دو زارغومون. اذا كدير لا تيز ولونتيتيز. انت راه مازال قلتي والو، انت عاد كدير لا سانتيز، يعني عندك 3 باراغراف. لا تيز هناك من يرى، دون بار هناك من يرى، لو برومي باراغراف. لونتيتيز دوتر بار هناك من يؤكد او يعتقد، دوتر بار لو دوزيام باراغراف. او تروازيام باراغراف هي لا سانتيز، هي اللي غدير فيها انت لو بوان دو فيو ديالك، عاد غدير لا كونكلوزيون. هذا راه النموذج الثاني اللي شفنا لا ديرنيير فوا بالنسبه لو بلون دياليكتيك. اما فيما يخص لو بلون كونسيسيف اللي كنهضر عليه دابا، شنو كدير؟ كدير واحد لو بوان دو في ديالك انت مباشره. كتقول مثلا انا اعتقد ان الانترنت فيها غير الايجابيات، ولكن قبل ما دير الراي ديالك انت الفتاه البريئه. تنهضر على لو بلون دياليكتيك. الا تبعتي معايا هضرت على لو بلون دياليكتيك، دابا انا تنهضر دابا عاد رجعت لو بلون كونسيسيف. تبعي معايا الله يرضي عليك يا بنتي شويه، تبعي معايا الله يرضي عليك بالبراءه ديالك، تبعي معايا وغادي تفهمي مزيان دابا. حيت انا كاين واحد التلميذ طرح السؤال قال شنو هو الفرق استاذ ما بين لو بلون دياليكتيك ولو بلون كونسيسيف. دونك انا شرحت ليه دابا لو بلون دياليكتيك، قلت ليه ها شنو فيه. يعني كتلقى فيه 3 باراغراف، لا تيز الراي ديال البعض، لونتيتيز الراي ديال الاخرين، عاد كدير لا سانتيز الراي ديالك انت. هذا هو لو بلون دياليكتيك، ركزوا معايا. جيتي لو بلون كونسيسيف، انا ما تهضرش على الايجابيات والسلبيات، انا عطيتك غير مثال بالايجابيات والسلبيات. يعني ماشي بالضروره نهضروا على الايجابيات والسلبيات، يعني يمكن نهضروا على حوايج اخرين. انا فقط عطيت مثال بالايجابيات والسلبيات، الله يرضي عليكم تبعوا معايا. دونك ملي كتجي لو بلون كونسيسيف خصك تقول الراي ديالك انت، ولكن قبل ما تقول الراي ديالك انت، يعني باش تكون يعني واحد الراي ديالك قوي جدا، كتقبل يعني جزء من الراي الاخر. هذا هو لو بلون كونسيسيف. شنو هي كونسيسيف؟ سا فيان دو فيرب كونسيدي. شنو هي كونسيدي؟ كونسيدي هي اقبل، كنقدم واحد التنازل معين، بمعنى انني يا سيدي متفقين معاكم، واخا سيدي راه الانترنت فيها دي بوان نيجاتيف، ولكن عاد كتجيبوا لعندك هذيك، ولكن هي سوبوندون، عاد كتجيبوا لعندك، عاد كتقول ليه ولكن انا لا ارى في الانترنت الا ما هو ايجابي، وعاد كتقول دابور انسويت انفان. دونك ملي كتقول ما هو ايجابي عاد كتقول دابور انسويت انفان. وهذا الشيء راه وريتو لكم لا ديرنيير فوا في هذاك لو دوكيومون ديال لا بوليغامي الا عقلتو. ما عرفتش الساده التقنيين واش يمكن باقي عندنا داك لو دوكيومون استاذ؟ ما كاينش. على اي ربما الحصه المقبله ان شاء الله ولا غادي نطلب منه غادي انه باش يوضعوا لكم في لاباج ديال مدارس اكسل اللي هو كيعطيكم نموذج كيفاش تكتبوا لو بلان كونسيسيف. على اي راه غادي نطلب من الساده التقنيين باش يوضعوه لكم في هذاك لاباج ديال مدارس اكسل. وهذا لو دوكيومون كيخص لا بوليغامي، هو نموذج على لو بلان كونسيسيف، كيفاش تكتبوا لو بلان كونسيسيف بالنسبه لا بوليغامي. دونك كتقول سيرت اي لي فري كو، اذا هنا كتقبل مثلا، ومن بعد كدير سوبوندون. وسوبوندون اش كدير فيها؟ كدير فيها l'argument الاول، premier argument d'abord كتشرحو. ensuite l'argument الثاني، enfin l'argument الثالث.
فإلا شفتوا لاحظوا معايا راه هذيك سوبوندون من مورا سوبوندون راه بحال كنطيحوا فياش في لو بلون سامبل، يعني في لو بلون كونسيسيف من مورا هذيك سوبوندون بحال كنطيحوا في لو بلون سامبل. يعني اش كدير انت؟ كتقول سوبوندون وكتقول لو بوين دو فيو ديالك انت، كتقول لو بوين دو فيو ديالك شنو كتعتقد، وكدير لهم دابور انسويت انفان. اذا باش كيتميز لو بلون كونسيسيف على لو بلون سامبل كتزيد فيه هذيك سيغت، هذيك الفقره الاولى اللي كتقبل فيها جزء من الراي الاخر. مزيان. الان بقات لكم لا كونكلوزيون في لو بلون كونسيسيف. هنا فين كنا وقفنا لا ديرنيير فوا، وقفنا في لا كونكلوزيون. اذا لا كونكلوزيون هي فقط كيف ما العاده، كيف ما سبق لي شرط لكم كونكلوزيون اش غادي دير فيها؟ غدير فيها فقط ان بوتي بيلون، دونك ان بوتي ريزومي دو تو سكو تو دي في هذاك لو ديفلوبمون، داكشي اللي قلتي في لو ديفلوبمون غتعاودو ان بوتي بيلون. داكوغ. الوغ دائما انا كتعجبني هذيك الكونفيرماسيون ديال لا تيز، كونفيرماسيون دو لا تيز، كتكونفيرمي داكشي اللي قلتي انت، الراي ديالك تكونفيرميه بواحد الطريقه معينه، وكدير اون فراز شوك. ها d'accord, une phrase choc, donc qui choque, ça veut dire une phrase forte ou là, une citation, d'accord. Donc حنا ما محتاجينش نديروا l'accord ما بين la phrase au choc, d'accord, parce que une phrase choc, donc ça veut dire que c'est une phrase qui va choquer, d'accord. Pour conclure, c'est une phrase ou là, une citation ou là un proverbe, là une perspective. Donc en tout cas, c'est à vous bien sûr de voir, bien sûr selon vous. يعني نتوما شوفوا يعني كيفاش غادي يمكن لكم تختموا هذاك لا ريداكسيون ديالكم. مي اللي مهم عندي هو لو بيلون، واحد البتي ريزومي مع الكونفيرماسيون ديال لو بوين دو فيو ديالكم. الوغ وي اون كيستيون احمد اخويا، يمكن نديرو اون كيستيون سي فغي، يمكن نديرو اون كيستيون في لا كونكلوزيون، ممكن ماشي ضروري. راه هذيك لا كيستيون راه غتقدر تعتبروها اون فراز شوك، بحال كيف ما سبق لي شرط لكم بالنسبه لو ترافاي دو لا فام. بالنسبه لو ترافاي دو لا فام يعني في الاخر كتقول مثلا الوغ اسكو لا فام ايت باردون لا فام ايت كابابل d'équilibrer entre sa vie personnelle et sa vie بروفيسيونيل. هذه سي اون فراز اللي بيان سور كتفتح لنا واحد الافاق على الاسئله او يعني المواضيع الاخرى. الان باش ما نضيعوش الوقت نمشيو مباشره لو ريكيزيتوار، الله يرضي عليكم، اللي هو الموضوع ديال اللايف ديال اليوم. لو ريكيزيتوار لاحظوا بانه هو سي ان دوكيمون اللي هو موجه بطبيعه الحال لجهه مراكش تنسيف الحوز، ولكن باردون جهه مراكش اسفي، عفوا مراكش اسفي، ولكن الحمد لله حنا في اكسل. مرحبا بجميع وليدات المغرب، فغنشاركوا معهم اي حاجه عندنا الحمد لله بكل تواضع، وتجربتنا يعني المتواضعه غنشاركوها معكم في هذه اللايفات الى حدود ان شاء الله. اليوم ديال الامتحان الجهوي. الوغ الان هذا لو ريكيزيتوار. Très bien. Donc, la rédaction d'un réquisitoire. La rédaction d'un réquisitoire. Alors, شنو هو الريكيزيتوار؟ باش بعدا نبداو بعدا شنو هو الريكيزيتوار. دونك عندكم جوج كلمات عقلوا عليهم، ريكيزيتوار و بليدويي. الوغ ريكيزيتوار هو واحد النص كنكتبوه باش ننتقدوا شي حاجه، باش ننتقدوا شي حاجه. الوغ كو بليدويي كنكتبوا واحد النص باش ندافعوا على شي حاجه. باش تفهموا اكثر، لو ديرني جور دان كونداني هو في نفس الوقت ان بليدويي و ان ريكيزيتوار. كيفاش؟ الوغ امتى كنعتبروه ان بليدويي؟ كنعتبروه ان بليدويي ملي كنهضروا كنقولوا ان هذاك فيكتور هيغو كيدافع على لو كونداني. اذا هنا ملي كيدافع اذا سي ان بليدويي. الا شفنا من الواجهه الاخرى او لوتر فاسيت نقدروا نقولوا ان لو تكست ديال فيكتور هيغو فهو ينتقد لاباغاي جوديسيير à l'époque bien sûr en France، يعني كينتقد لنا الجهاز القضائي في فرنسا انذاك، وينتقد ايضا عقوبه الاعدام. اذا هنا غادي يولي ريكيزيتوار. الوغ باش نزيدوا نفهموا اكثر
كنتخيلوا راسنا اننا امام يعني في واحد يعني قاعه المحكمه امام القاضي. فهذاك النص اللي غادي يكون كيقراه المحامي كيتسمى البليدوي، والنص اللي كيقراه لو بروكورور جينيرال كيتسمى الريكيزيتوار. يعني باش نكون يعني واضح معكم، يعني باش نقرب لكم الصوره. يعني المحامي اش كيدير؟ كيدافع. اذا كنتي كتدافع راك انت كتبتي بليدوي. الا درتي المحامي هو تيدافع، ولا مشينا لعند هذاك لو بروكورور جينيرال بمعنى الوكيل الملك، اشنو غادي يكون تيدير؟ واش كيدافع؟ لا، كنقولوا حنا بالدارجه كيغرق، يعني يدين. اذا هذا كيتسمى الريكيزيتوار. اذا فقط بين قوسين باش نفهموا ان راه هذاك ندافع ولا ننتقد راه ما كايناش فقط امام المحكمه، ولكن كاينه في مواضيع اخرى. يعني مثلا ممكن نكتب مثلا ان بليدوي اون فافور بيان سور دي droits des enfants. انتم كتعرفوا يعني للاسف الشديد، وانا من هذا المنبر هذا فقط اريد ان ادين بشده يعني هذاك الفعل والعمل الشنيع اللي وقع لذاك الوليد ديالنا، باسكو سي انفون اي نوتر انفون توس لي ماروكان، كلنا راه هذاك ولدنا. فللاسف سي اون اونت فريمون سي اون اونت، سي اكت بيان سور باربار، العمل وحشي يعني. انا يعني ادينه بشده، وبالتالي يعني لا اله الا الله وصافي. فبالتالي انا يعني هنا يمكن اننا نديروا واحد البليدوي على لي دغوا دي زونفون، يعني ندافعوا على لي زونفون، ندافعوا على لي زونفون، كنديروا بليدوي، كنكتبوا بليدوي. وفي نفس الوقت نقدروا نديروا ريكيزيتوار كونتر شكون؟ كونتر لي بيدوفيل. يعني هنا هذا مثال يعني واضح. يعني ريكيزيتوار ماشي كونتر لي بيدوفيل، نقدروا نديروا ريكيزيتوار كونتر مثلا لي بارون كي مالتريت لوغ زونفون. ريكيزيتوار كنتقدوهم، هذوك الاباء اللي يعني يسيئون المعامله للاطفال ديالهم. دونك دائما في اطار ماذا؟ في اطار لي دغوا دي زونفون. دونك هذا الدور ديال البليدويي والريكيزيتوار. الله يرضي عليكم، هذا الدور ديال هذا. فقط نرجعوا للموضوع ديالنا، الله يرضي عليكم. نخليو ذاك الموضوع الاخر جانبا. يعني الله يرحمه ويوسع عليه ذاك الوليد، والله يعني يصبر والديه. وهذاك المجرم راه خصو يتعاقب يعني اشد عقاب. وبطبيعه الحال انا كنضم الصوت ديالي لمجموعه من المغاربه والمواطنين اللي كيطالبوا باعاده يعني تفعيل تطبيق عقوبه الاعدام. وراه هذا مشكل. انا كل عام كنقري لوليداتي لو ديرني جور دان كونداني، ولكن في الاخر كنعطي لهم الراي ديالي، تنقول لهم انا مع جو سوي بور لا بين دو مور. انا كل سنه تنقولها لوليداتي، تنقول لهم جو سوي بور لا بين دو مور. واخا تنقريهم ليدي ديال فيكتور هيغو، ولكن سي ليدي دو فيكتور هيغو. انا جو ريسبكت bien, c'est Victor Hugo, c'est quand même, donc c'est un grand monsieur qui a marqué l'histoire de la littérature française. Il a donné cette idée, l'idée bien sûr la nécessité de abolir la peine de mort, نحيدوا la peine de mort. ولكن هذا رأي ديالو هو يحترم، الله يعاونوا على الرأي ديالو. ولكن أنا أعتقد أنه جو سوي بور la peine de mort. خاص تكون la peine de mort، وخاص تكون l'application ديال la peine de mort، parce que il faut يعني هذا protéger nos enfants. Il faut protéger nos enfants من هاد الوحوش الادميه. فوالا دونك سدوا عليا هاد القوس الله يرضي عليكم. نرجعوا للريكيزيتوار البليدويي. واش مفهوم؟ يعني البلون سامبل تيشبه ليه، متفق معك بنتي عصام ولا ياك؟ اعتقد ولد هذا عصام. يعني لو بلون سامبل كيشبه ليه، متفقين؟ يعني الى حد ما راه كيشبه لو بلون سامبل، فقط مع بعض يعني هذا بعض الاشياء اللي غادي تضيفوها انا غنوريها لكم دابا غنوريكم هاد الاشياء اللي يمكن لكم تضيفوها باش تكتبوا ان ريكيزيتوار. الوغ نشوفوا دابا لي زيتاب ديال الريكيزيتوار الا سمحتوا. الوغ بون نشوف فين كاينين هنا عندنا واحد المثال. هذا ماخوذ من واحد لارتيكل سور لا بين دو مور. الوغ تبعوا معايا هذا المثال هذا ديال الريكيزيتوار. اجوتون اوسي، دونك هنا راه داخلين يعني في لو كور، يعني هنا راه تنديروا الريكيزيتوار. داكوغ، هذا راه مثلا راه بحال قلتي هذا لو بروكورور جينيرال واخد الكلمه، يعني القاضي عطى لو بروكورور جينيرال الكلمه، قال ليه يلا سير قول لنا اش كاين. الوغ شنو تيقول ليه؟ دونك دابا سي لو كور، هذا سي ان اكستري تيغي، يعني واحد المقتطف خديناه من واحد الريكيزيتوار. Alors, ajoutons aussi que des études ont prouvé que l'abolition de la peine de mort n'a jamais entraîné la régression de la criminalité. Et si la peine de mort était aussi efficace, il n'y aurait plus de meurtre depuis longtemps. Ce châtiment n'est, à ma connaissance, qu'un prétendu meurtre légal. Donc, هذا bien sûr ينتقد
هذا الشخص هذا اللي كتب هذا الجزء هذا فهو ينتقد. اشنو كينتقد؟ كينتقد لا بين دو مور. يعني هذا تيقول بانه لا بين دو مور خصنا نحيدوها. يعني هو تيشوف، ويعطاكم هنا واحد لاغيومون اللي شفتو راه اون غرا، قال لي شنو قال لي راه لا بين دو مور نا جامي اونتريني لا ريغريسيون دو لا كريميناليتي. يعني بالنسبه ليه هو راه ما عمر هذيك لا بين دو مور نقصت لينا من حده الجريمه. الان نمشيو نشوفوا اشنو خصكم ديروا باش تكتبوا ان ريكيزيتوار. الوغ نشوفوا فين كاين هذا. اي ها هما هادو لي كارactéristiques هما هادو. الوغ عندكم présenter le sujet à développer, présenter sa thèse. donc هاد الى بغيتو يعني هذه لا بروميير بارتي نقدروا نعتبروها هي l'introduction. alors je répète, présenter le sujet à développer ou présenter sa thèse نقدروا نعتبروها في الريكيزيتوار c'est une introduction في الريكيزيتوار. ولا حتى في بليدويي حنا نبقاو في الريكيزيتوار من بعد نديرو مثال ديال البليدويي. donc présenter le sujet à développer شنو كتقول؟ nous sommes là aujourd'hui pour parler de d'accord. كتقدم لينا هذاك لو سوجي اللي غتهضر عليه. pour parler de مثلا de quoi؟ de la pédophilie par exemple. d'accord. si bien sûr nous voulons donc se conformer à l'actualité, malheureusement c'est une actualité très amère. d'accord. موضوع الساعة ولكن هو موضوع الساعة يعني مر فهمتيني حزين جدا كيقلق بزاف شاك فوا تنفكر فيه تيعصبني انا هذا الموضوع هذا. alors ensuite عندنا présenter sa thèse وكتقول je crois fermement l'opinion à défendre ou à réfuter. je crois fermement. d'accord. ولكن راه مازال بعض التفاصيل حنا غنشوفوهم دابا. d'accord. ensuite كنمشيو للديفلوبمون. alors كنلقاو فيه donner les arguments, argumenter et puis organiser les arguments. donc يبقاو معايا بشويه الله يرضي عليكم بشويه غتفهموا هاد لو بلان ديال الريكيزيتوار لا ديمارش ديال الريكيزيتوار. alors ensuite عندنا voilà. donc هادي si vous voulez c'est un plan. هذا c'est un plan ديال الريكيزيتوار. هاد لو بلان كيتكون ليا مناياش une paragraphe introductif وعندنا لو ديفلوبمون argumentatif. واخا تشوفوا التسميات ما يخلعوكمش ولكن فقط هي مساله ديالاش انه هاد هي الانترودكسيون و بي هي ديفلوبمون. بمعنى هذا الانترودكسيون هذا هو الديفلوبمون. حنا غادي نعاودو نرجعوا للديفلوبمون نشوفوا فقط لا سويت شنو كاين عندنا الكونكلوزيون باراغراف دو كونكلوزيون. دونك كيف ما تشوفوا عندي 3 étapes. alors عندكم باراغراف انترودكتيف نعاودو نرجعوا ليها. باراغراف انترودكتيف شنو هي الانترودكسيون. من مورا الانترودكسيون شنو عندنا ديفلوبمون. مزيان. alors اشنو غنكتبوا فهذاك نقول لكم لانترودكسيون سميتو لانترودكسيون. alors on s'adresse au juge. يعني هادو هما التفاصيل اللي كيفرقوا لينا لو ريكيزيتوار على لو بلون سامبل. لان في لو ريكيزيتوار المفروض انك تقول مسيو لو جوج ميدام زي ميسيو ها هي مكتوبه مسيو لو جوج ومن بعد كتقول لهم لا تيز. يعني بيان سور ملي كتقول لهم مسيو لو جوج il faut شنو il faut بريزونتي هذاك لو سوجي. كتقول نحن اليوم هنا لكي نتحدث عن كتعطي الموضوع ومن بعد لا تيز ا سو تونير دينونسي كريتيكي لي كومبورتمون دو فريوش. دونك هنا غنرجعوا من بعد لو سوجي اللي متعلق بهذا لو بلان هذا. الوغ ديفلوبمون كدير فيه مثلا 3 arguments illustrés chacun par un exemple. هنا عندكم ان اكزامبل d'argument مثلا لو فول سي ان كريم. دونك من بعد غادي نرجعوا للتفاصيل. فوالا. الوغ عندنا الكونكلوزيون ها هي الكونكلوزيون. enfin monsieur le juge
messieurs les jurés, il faut, bien sûr, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut rappeler la thèse. يعني هذاك الموضوع اللي كتهضروا عليه كتعاود تذكرهم به في la conclusion. Dénonciation du comportement du frioche, position de l'élève en jeu du réquisitoire. Donc هنا هذه اشياء اخرى بطبيعه الحال كنهضروا عليها يعني في التفاصيل ديال الكتابه. الوغ الان غادي نمشيو باش نشوفوا بالضبط اشنو خصكم تكتبوا. الوغ réquisitoire. هانتوما développement اش غنكتب فيه. Monsieur le juge, messieurs les jurés, mesdames et messieurs, si je me trouve aujourd'hui devant vous, c'est pour aborder un sujet délicat, celui de la criminalité qui menace notre société. Je suis intimement convaincu que cet homme, donc voilà, le frioche, comme on l'appelle, c'est un criminel dangereux. Donc en tout cas, vous vous adressez à les juges et les jurés, on met que si je me trouve aujourd'hui, alors si je me trouve aujourd'hui, pourquoi? C'est pour aborder un sujet délicat. Le sujet que tu si je suis là, c'est pour aborder un sujet délicat, par exemple celui des droits des enfants, la maltraitance des enfants, en tout cas la pollution, en tout cas n'importe quel sujet que, bien sûr, qui est abordé ou là qui est annoncé, le sujet de rédaction. Donc si je me trouve aujourd'hui devant vous, c'est pour aborder un sujet délicat. Celui de la criminalité. Donc, le sujet, la criminalité. Le crime, la peine de mort, les droits des enfants, la superstition. En tout cas, donc, on peut. Donc, il y a des réquisitoire. Ça veut dire c'est critiquer, dénoncer, condamner. D'accord? واش الريكيزيتوار كاين في الامتحانات غير مع لو ديرني جور دان كونداني نورمالمون يعني نورمالمون صراحه يعني فعلا هو تيمشي مع لا بين دو مور ولكن فقط باش تعرفوه يعني ما احنا كنديروا جميع الاحتياطات فقط باش تعرفوه يمكن انه يعني انا كنتمنى انه ما يعطيكمش الريكيزيتوار ولكن على اي فقط انا عطيتكم اليوم هي مثال على لو ريكيزيتوار ولكن من بعد حنا غادي نخدموا فقط لو بلون سامبل مع لو بلون دياليكتيك هو اللي غادي تكتبوا لي ان شاء الله ونكتبوا بعضياتنا باش تكتبوا مزيان باش يمكن لكم هذا. الوغ من بعد ملي كدير دونك لو سوجي اللي هو لا كريميناليتي كتقول بيان سور لو بوين دو فيو ديالك كتقول جو سوي intimement convaincu. Je suis intimement convaincu كتهضر على لو بوين دو فيو ديالك. Je suis intimement convaincu. D'accord? Très bien. Alors, on a كملتي l'introduction. كتمشي لايش الديفلوبمون. Alors, développement هنا عطيتكم مثال واحد ديال ان سول ارغيومون. Alors, d'abord باسكو هنا كنهضروا على ايش كنهضروا على ما فهمت والو ما فهمتي والو بنتي ياك انت شوفي بشويه عليك دابا انتيا قالوا لك كتبي ريكيزيتوار. الوغ في البلون سامبل بنتي هذه ما عرفتش انا كاع تنقرا حتى لو بسودونيم ديالها ما عرفتش نقراه المهم على اين ها هي مكتوبه فيها سوجيا شي حاجه بحال هكا على اين. دابا في لو بلون سامبل بنتي اش غادي ديري كديري بريزونتي لو سوجي ياك بريزونتي لو سوجي. شنو هي بريزونتي لو سوجي كتقولي il est vrai que la superstition مثلا est un phénomène dangereux مزيان est un phénomène dangereux qui menace la société وكتقولي داك لا تيز اللي كاينه في نص الموضوع اللي هي مثلا nombreux sont les gens qui s'adonnent à la superstition pour résoudre leurs problèmes وكديري une question alors peut-on accepter ce comportement. هذه هي l'introduction ديال لو بلون سامبل. دابا جيتي للريكيزيتوار. في الريكيزيتوار خصك تبعي هاد النصائح. في الريكيزيتوار كتكتبي لي Monsieur le juge, messieurs les jurés, mesdames et messieurs, si je me trouve aujourd'hui devant vous, c'est pour aborder un sujet délicat, celui de la criminalité qui menace notre société. Ça fait. انت كتبتي l'introduction. Ça fait. فهمتي دابا ولا مازال؟ دابا واش فهمتي ولا مازال؟ يعني في عاد تكتبي nombreux sont là, pardon, il est vrai que la superstition est un phénomène dangereux.
في الريكيزيتوار كتكتبي هكا مسيو يعني فقط باش تفهمي اكثر يعني في لو بلون سامبل في لو بلون سامبل في لو بلون سامبل اش كديري بحال كتهضري نتيا مع الاستاذه ديالك كتقول لها الاستاذ المصحح كتقول لي il est vrai que la superstition est un phénomène dangereux qui menace notre société في الريكيزيتوار يعني الاستاذ اللي كيطلب منك تكتب الريكيزيتوار بحال اللي كيطلب منك انك توقف قدامه في القسم ودير واحد المسرحيه وبحال نتوما كتمثلوا واحد المسرحيه ديال واحد المحاكمه وانت هو شكون انت هو هذاك لو بروكورور جينيرال وكتكتب لينا شنو مسيو لو جوج يعني بحال كتوجه الخطاب ديالك لي جوج ولي جوري داكوغ مسيو لو جوج ميسيو لي جوري ميدامز اي ميسيو فعلاقته بلا بين دو مور بيان سور علاقته بلا بين دو مور تفهمنا يعني غتقولي monsieur le juge, messieurs les jurés, mesdames et messieurs, si je me trouve aujourd'hui devant vous, c'est pour aborder un sujet délicat, celui de وقولي داك لو سوجي ديالك نتيا. مزيانه بنتي؟ راه هذا هو الفرق، ما كاينش فرق كبير، فقط كديري ديك monsieur le juge, donc interpeller, s'adresser au juge. هذا هو الفرق. وكديري بوركوا نتيا تما قدامهم. انا الان او انا اليوم قدامكم باش نهضروا على هذا الموضوع صافي هذا هو لو ريكيزيتوار ما كاينش شي حاجه صعيبه باش تخربقي ولا شي حاجه صافي من بعد شنو كديري ياك في لو بلون سامبل اش كنديرو بيرسونيلمون جو سوي بور ولا جو سوي كونتر جاكسبت ولا جو ريفوز ها هي من هنا جو سوي intimement convaincu que cet homme كذا je suis intimement convaincu que les droits des enfants ou là les parents qui maltraitent leurs enfants كذا donc je refuse مثلا هذاك les parents ou là je suis contre les parents qui maltraitent leurs enfants وكتمشي مباشره وكتبداي ديري لي les arguments ها هي d'abord كتعطي l'argument الاول d'abord le vol est un crime intolérable. حنا حتى نهضروا على لو فول باسكو نهضروا على لو فريوش. لو فريوش راه كاين في لو ديرني جوردان كونداني لا قريتو شويه وهذا ففي الصفحه او بلوتو في الشابيتر 23 كنهضروا على لو فريوش هو داك لو نوفو كونداني امور اللي بطبيعه الحال كان تيسرق من صغره هو تيسرق. داكوغ مزيان دابا واضح دابا مزيان. وكديري d'abord le vol est un crime intolérable qui nuit terriblement à la société. C'est un acte immoral à l'opposé de nos propres valeurs. En effet, ce type de comportement est passible d'une sanction. Voilà. La même manière dans tous les sujets, كيفاش ما فهمتش كيفاش la même manière زعما le même plan. Là, les plans se diffèrent ولدي. Alors la vie personnelle حتى la conclusion عاد نديروها لا غنبداو بها وغنديروا لي زارغومون وفي الاخر في لا كونكلوزيون ها هي لا كونكلوزيون ها هي في لا كونكلوزيون كدير كونفيرماسيون ها هي كونكلوزيون شفتوها ها هي سي كونكلوزيون. Alors en guise de conclusion nous devons nous rendre à l'évidence que le comportement de cet individu est totalement inacceptable. يعني كتعاود تاكد على لو بوين دو في ديالك بطريقه اخرى كتعاود تاكد على لو بوين دو في ديالك لان في الاول اش قلتي راه قلتي جو سوي انتيمومون كونفانكو كو Je suis intimement convaincu que cet homme, le frioche comme on l'appelle, est un criminel. Donc هضرتي على لو فريوش هضرتي على هذاك الشخص وقلتي انه سي ان كريمينال هذا هو الراي ديالك. ملي مشيتي لا كونكلوزيون اشنو درتي فيها؟ هضرتي على ايش؟ على لو كومبورتمون. واش تذوقتوني؟ واش فهمتوني؟ هذه كتسمى كونفيرماسيون ديال لو بوين دو في. يعني لو بوين دو في الاول قلتو على لو فريوش. الوغ ملي مشيت لا كونكلوزيون بغيت ندير الكونفيرماسيون ديال لو بوين دو في ديالي هضرت على لو كومبورتمون ديالو قلت بان لو كومبورتمون ديالو مالو الي توتالمون اناكسبتابل. تفهمنا؟ واضحه الفكره؟ باقي شي سؤال اخر لا في بيرسونيل حتى لا كونكلوزيون عاد نديروه. دابا انا قلت لك دابا انا شرحت لك كديرو في البدايه ديال الديفلوبمون وفي الاخر كتعاود تاكدوا بطريقه اللي هي مغايره كيف ما قلتيه في الاول. هاني قلت لك الا باقي شي حاجه اخرى ما فهمتوهاش هاني معاكم. L'explication de ce plan si j'ai encore des problèmes. Alors ما كاين حتى بروبليم غادي تبدا ليا فقط دابا باش تنساو عليا دابا الدوكيومون غيكون تلفكم غادي تنساو غادي كتبدا باياش كتبدا بانك كتقول مسيو لو جوج ميسيو لي جوري ميدامز اي ميسيو سي جو سوي اوجوردي انا تنقول لك هاد الهضره كتبها انت كتبها في شي ورقه ولا شي حاجه سي جو سوي اوجوردي devant vous c'est pour parler de ce sujet ودير انت لو سوجي اللي بغيتي صافي. انت خرجتي من باب واسع انت درتي الانتروداكسيون
نعاود ليك monsieur le juge messieurs le jury ريكيزيتوار في انتيغون ممكن راه شوف راه يقدر يعطوك بليدويي ماشي بالضروره غير على سميتو غير في لو ديرني جور دان كونداني راه يقدر يقول لك مثلا هذا ان écrit ولا ان تكست argumentatif dans lequel vous مثلا critiquez vous dénoncez او العكس يقول لك dans lequel vous défendez راه لا ديرنيير فوا كانت عندنا واحد الحصه اون بريزونسييل وكنت درت مع التلاميذ ديالي قلت لهم لو سوجي جو مابيل واقيلا هو ديال مالتريتي لي زونفون لي دروا دي زونفون عطاو لهم قال لهم هي دي سيدي محمد اوروزمون عنده واحد لو بير اللي هو توليرون وكي هذا وكي سولاج ولا كي يعني كونسول ولكن بالنسبه لي زوتر بارون ما كيعرفوا غير كريي وبونير ايتترا دونك هنا عطاوهم هذا لو ليبيلي هذا وفي لا كونسي شنو قالوا لهم ريديجي ان تكست ارغومونتاتيف دون لوكيل فو ديفوندي يعني خصكم كيفاش ديفوندر يعني خصكم تدافعوا ديفوندي شنو لي دروا دي زونفون défendez les droits des enfants les enfants qui sont maltraités donc les enfants qui sont maltraités d'accord défendez les enfants qui sont maltraités donc هنا في هذه الحاله خصك تكتب un plaidoyer وهنا plaidoyer ما غاديش تهضر تقول monsieur le juge ولا monsieur le jury لانك انت ماشي devant واحد لو tribunal d'accord هنا تقدر يكونوا عندهم دوطخ اكسبرسيون يمكن لك تستعملهم ولكن هنا بالضبط هذا الشيء اللي عطيت لكم هو خاص بايش خاص بواحد الوضعيه امام المحكمه خصكم توضعوا المساله في السياق ديالها لانه الا مشينا لنص الموضوع هنا نص الموضوع كيطلبوا منا اننا ندين وننتقد السلوك ديال لو فريوش كنذكر في لو ديرني جو دان كونداني هو هذاك المسجون اللي جا غادي يعوض لينا لو كونداني ديالنا لو كونداني هو الشخصيه الرئيسيه في لو ديرني جور دان كونداني لو ناراتور وهذاك لو فريوش غادي يجي باش يعوضو وغيتلقى هو وياه في واحد نفس الزنزانه في لو شابيتر 23 وغادي يعاود ليه القصه ديالو ومن خلال القصه اللي غيعاود ليه غادي نفهموا ان ذاك لو فريوش هو سارق كان محترف في السرقه هو سرق ملي كان صغير وكل مره كيدخل للسجن على اساس السرقه فبالتالي هنا نص الموضوع هو كيقول لنا كيفاش كيبان لكم او لا انتقدوا لنا هذا السلوك ديال هذا لو فريوش دونك ديكو مشينا في هذا الاطار اننا كنتقدوا لي ليان لوجيك ديال ليكسبليكاسيون اوتروم العمري علي اوترومون دي كتب العمري علي اوترومون دي autrement dit par exemple cela signifie c'est-à-dire d'accord هادو كلهم ce sont des liens logiques pour expliquer كنت غنختار لو ديرني جور ما تختاريهاش يا بنتي ما تختاريهاش من الاحسن ما تختاريهاش très bien دونك فوالا هذا هو يعني المساله اللي معلقه بلو ريكيزيتوار داكوغ مي حاولت انا فقط ندير لكم هذه الحصه اليوم باش تاخذوا فكره على لو ريكيزيتوار مي من بعد ان شاء الله غادي نركزوا فقط على لو بلون سامبل ولو بلون دياليكتيك وانا اعتقد انه راه غادي يكون عندكم ان شاء الله غير واحد فيهم اما بلون سامبل ولا بلون دياليكتيك لانه خصنا دابا نحبسوا من هذا الشيء ديال النظري باش ندوزوا للكتابه الله يرضي عليكم باش تبقاو تكتبوا اي حتى الكونسيسيف مزيانه بنتي صباح وي حتى الكونسيسيف مزيان مالو الا عرفتيه الا كنتي متمكنه منه مزيان داكوغ باقي شي سؤال اخر فهمنا لو ريكيزيتوار فهمنا ريكيزيتوار مزيان الوغ جوست ان بوتي رابيل شيماء اما احسن انتيغون ولا لا بواط سي ا توا دو شوازير انت اللي خصك تختاري يا بنتي تري بيان الوغ جوست ان بوتي رابيل عندنا هنا في l'introduction, Monsieur le juge, messieurs le juré, mesdames et messieurs, si je me trouve aujourd'hui devant vous, c'est pour aborder un sujet délicat, celui de la criminalité qui menace notre société. Et là, ça fait? Alors, que 12 je suis, qui compte le développement, je suis intimement convaincu que cet homme, le frioche, comme on l'appelle, est un criminel dangereux. خدينا موضوع آخر مثلا الموضوع ديال les parents qui maltraitent les enfants نقدروا نقولوا مثلا je suis convaincu que les parents qui maltraitent leurs enfants
adopte un comportement inacceptable. انت قلتي le point de vue ديالك فيما يخص ماذا واحد الموضوع ديال les droits des enfants qui sont maltraités par leurs parents. Alors ملي كتكمل كدير le point de vue ديالك اش كتبدا كتقول d'abord maltraiter les enfants ou là les parents qui maltraitent ou là si un enfant est maltraité, cela va bien sûr se répercuter négativement sur sa santé physique et morale. Ou كتعطي l'explication مثلا هذا c'est un premier argument. Alors ensuite كتقول مثلا la violence ne peut engendrer que la violence et du coup un enfant qui grandit dans la maltraitance et la violence et la punition va impérativement bien sûr adopter un comportement agressif vis-à-vis non seulement sa famille bien sûr dans le futur, mais aussi vis-à-vis les membres de la société. انت درتي le deuxième argument ودير le troisième argument كدير لي la conclusion. فقط ما تعتقدوش بان الريكيزيتوار راه بحال خرجنا من يعني خرجنا من لا برودكسيون كريت راه شي حاجه اللي هي فقط هي ديك البديه هي اللي تتميز لو ريكيزيتوار على لو بلون سامبل. فاحنا راه بقينا في لو بلون سامبل احنا راه بقينا في لو بلون سامبل ما خرجناش منه. دونك خلي هاد امين بغيت نسول واش فيه في البلان كونسيسيف في الديفلوبمون كندير لو بوين دو فيو ديالي ولا كندير لو بوين دو فيو ديال شي واحد اخر وكندير سيغتان بونس. لا امين كدير شوف كدير كتقبل هذاك كتقبل واحد شويه ديال لو بوين دو فيو ديال الاخر وكدير سوبوندون كدير لو بوين دو فيو ديالك. هذا في الكونسيسيف داكوغ. كنزا انتيغون كتكون اكسبرسيون اكريت تكون شويه صعيبه مي لا كيسيون صافا. دونك لا بنتي ماشي بالضروره تقدر تلقاي برودكسيون اكريت مزيانه في انتيغون باغ اكزومبل ريلاسيون ادولت جون ما كاينش مشكل فيها. فوالا تري بيان. دونك une autre question s'il vous plaît. كاين autre question concernant استاذ الى جا لو سوجي فيه تيز اي انتي تيز يمكن نخدمو بالبلان كونسيسيف. لا الا جات لا تيز والانتي تيز دير لي لو بلان دياليكتيك انا تنقولها لكم. الا كاينه لا تيز والانتيتيز لو بلان دياليكتيك الله يرضي عليكم ما ديرش ليا لو بلان كونسيسيف. لو بلان كونسيسيف حاله ديال اون سول تيز. عرفتي في امتى تدير لو بلان كونسيسيف؟ هو ملي كتلقى مثلا شي واحد تيقول لك شوف في هذاك نص الموضوع تيقول لك اودي هناك من يعتقد ان لا بوليغامي زوينه داكوغ انت تتبان لك ما زويناش غدير ليه لو بلان كونسيسيف صافي. هذه هي الفكره. قال لك لا بوليغامي زوينه انت تتبان لك ما زويناش ولا انت تتبان لك ما زويناش غتقول لي اودي شوف ولا بوليغامي على راسي وعينيا هو حق ديني وكذا وكذا ولكن وكي تنقولوا بالدارجه بتقعدي ليه الارض دابور انسويت انفان باش تقنعيه ان لا بوليغامي ما زويناش صافي. هذه هي لو بلان كونسيسيف في هذه الحاله هذه فاش غادي ديري. باقي شي سؤال اخر دابا باش نكونوا واضحين باش بارك علينا من قوه لي بلان وهاد الهضره هادي باش ندوزو شويه للكتابه الله يرضي عليكم باش تبقاو تكتبوا شويه وباش نبداو نصحوا شويه وندوزو لا لونغ حتى هي. شوفوا اش من لو سون اللي كتفضلوا نخدموا في لا لونغ الحصه المقبله ان شاء الله. ممكن نديروا ضحى ممكن نديروا في لا سانتيز لا في بيرسونيل ديالنا بالنسبه لو بلان دياليكتيك. الوغ شنو هو لا لوسون اللي كتفضلوا نخدموها في لا لونغ باش المره الجايه نخدموا على لي زارغومون نوريكم كيفاش تلقاو لي زارغومون الله يرضي عليكم. هذا هو الموضوع ان شاء الله اللي غادي تكون برودكسيون كريت في الحصص المقبله. نخدموا على لي زارغومون نقول لكم مثلا لارغومون كيفاش يمكن لكم تلقاوه. فوالا الوغ تيبان لي تلاميذ بغاو لو ديسكور زيد لو ديسكور بيان سور رابورتي. ما عندك ما دير بلا ديفيرونس انتر لو بلان اناليتيك و لو بلان تيماتيك كاوتر ما عندك ما دير بهاد الهضره هادي بينا نكتبوا لو ديسكور لا فراز كومبلكس لو ديسكور موداليزاسيون روجيستر ديسكور. دونك ديسكور تيتعاود بزاف. فوالا دونك بان لي لو ديسكور تيتعاود بزاف. اذا ان شاء الله الحصه المقبله غتكون حصه ديال لا لونغ وغنهضروا على لو ديسكور رابورتي. غنوريكم كيفاش ديروا لا ترانسبوزيسيون من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت ان شاء الله على امل ان شاء الله اننا في الحصص القادمه الاخرى نشوفوا لا فراز كومبلكس او لا نشوفوا لي روجيستر ليتيرير وحنا باقيين مستمرين معكم. شكرا جزيلا لكم. Merci de votre attention et
اللي يلاه التحق بينا دابا راه غادي يبقى الفيديو هذا اللايف مسجل ان شاء الله باش تستافدوا منه. ميرسي دو فوتر attention, de votre présence et au revoir et à la prochaine. الله يعاونكم.